رأيي أنا إنه القائد عبد الله أوجلان مستحيل طبعًا هذا إنه يسلّم، هذا أكيد، لكن بمسألة الخطاب ب15 الشهر البروباغندا الإعلامية اللي انعملت له كانت هائلة جدًا، أنتم ما بتتابعوا الصحافة التركية، لو متابعين الصحافة التركية كان عرفتوا أنا شو عم باقصد فيها، طبعًا أنتم لاحظتوا كمان التضخيم الإعلامي اللي حصل إنه القائد عبد الله أوجلان بده يطلع 15 الشهر وبده يلقي خطاب هام للغاية أمام تلفزيونات وغيرها وغيرها، يعني شفتوها، بس الحجم الهائل اللي كان باللغة التركية، أنتم ما بتعرفوا، قد ما شفتوا أنتم ما كان يطلع 1% من اللي شفتوه أنتم، اللي حصل بالإعلام التركي. طبعًا هون كان له أهداف كبيرة جدًا وأنا كتير وضّحتها. بس أنت قبل 15 يوم احكي خطاب ساروك أوجلان، أنا حكيت إنه في خطاب لساروك عبد الله أوجلان. مصيبة هاي واحد ما يقدر يفهم عليك مصيبة يعني، أنا إمتى طلعت؟ أنا هاي 1800 واحد موجود باللايف، مو أنا اللي طلعت وقلت لكم ما في خطاب وما في بطيخ وما في كل هالكلام هذا. على كل مثل ما أقول لكم لأني ما عم ببث على اليوتيوب بدي أجاوب النقطة هاي بالذات يعني دائما. أنا الوحيد اللي طلعت وقلت لكم حتى كانوا أعضاء دم بارتي مقتنعين إنه في خطاب، نعم الكل انخدع، الكل انخدع بالحرب الخاصة اللي قاموا فيها الأتراك، وأنه فعلا في خطاب، نعم هو في خطاب بس مو 15 شهر، هو في خطاب أنا بعرف أنه في خطاب بس مو 15 شهر. وأنا أكثر من مكان طلعت وقلت لكم أنه ما في خطاب نهائيا ولا في أي شيء وما في أي اتفاق، وأنا قلت لكم كمان طبعا هنا أنا قلت لكم كتحليل شخصي عم بقول لكم إياه انه القائد عبد الله أوجلان سيتم مره اخرى عزله، صح ولا لا؟ طيب راح اعطيكم ادله بسيطه جدا على صدق هذا الكلام. اولا مو كان في على اساس الميديا التركيه انه في خطاب وفيديو مصور راح يصل للجنرال مظلوم عبد الله شرق الفرات في خطاب، وقالوا لنا في خطاب ايضا مصور او فيديو راح يصل لسيد مسعود البرزاني، وقالوا لنا في خطاب راح يقدمه للأمة التركية كلها، يعني الشعب التركي كلياته بكرده بعربي بكله بالدولة الموجودة في تركيا، نعم ولا لا؟ في خطاب أيضا لقنديل، ولا جهة من الجهات هاي طلعت وقال وصلنا خطاب. وانتم شفتوا قبل يومين ثلاثة كمان كان في لقاء آخر مع القائد قريلان وحكى نفس كلامي تماما اللي قلته. طبعا هون مو لأنه أنا عندي تواصل معه أو من احنا متفقين، لا، لأنه أبناء هاي الفكر واللي فهمانين الفكر على الأقل، ما بعتبر حالي أبناء الفكر، ليش؟ لأنه أنا ماني تابع للأحزاب، أنا بقول بشخص، لكن أنا فهمان هذا الفكر اللي بيحكي أي شخص تابع لهذا الفكر بشكل صحيح راح يقول نفس الكلام، أمر طبيعي جدا. شفتوا كلام جميل بايق كمان نفس الكلام تماما اللي حكينا، انه لا يمكن القبول باي شكل من الاشكال باي خطاب للقائد عبد الله أوجلان هو في الاسر، وليس تقليلا من قيمته، لا ابدا، لكن لن يكون له اي اعتبار او فيديو مسجل او اي شيء. تكنولوجيا متطوره، الامور كذا، هاي الاتراك بنعرف خباستهم، وهي ما راح نقتنع، ما راح نقتنع الا بشيء واحد فقط، اذا طلع القائد عبد الله أوجلان وكل السياسيين الكرد معاه على فكره، وهذا الكلام دائما انا بردده، طلع معاه كل السياسيين الكرد وقاعد مع الحزب تبعه وشعبه سواء على الجناح العسكري ولا السياسي، وقرر اي شيء وقت الخطاب هذاك مقبول ونحن نقبل فيه وشو ما كان. غير هيك، غير هيك لن يكون مقبول اي شيء. وشفتوا انتم خطابات القاده تبعت البككي اغلبيتها كان نفس هذا الخطاب تماما،
بفوارق طبعا بالتعبير، هذا أمر مختلف تماما عن الموضوع اللي نتحدث فيه. طيب هون هلا بدي أجي لموضوع هام للغاية. الأتراك لو يعرفوا فعلا في تقدم مع مباحثات القاضي عبد الله أوجلان، وإنه الموضوع السياسي راح ينحل كما هم يشاءون، ما كان من المفروض يقدموا بوادر إيجابية شوي في سوريا؟ يعني مثلا هو توقيف الحرب على الأقل شوي، دعوة من أحمد الشرع إنه شوي يتقرب من قسد الآن، لأنه في مباحثات وبكرة بده يصير الحل، وهدول كمان الموضوع راح يكون منتهي. هذا واحد. طيب لو في حل، ما كان البرلمان التركي نوعا ما عمل جلسات لمناقشة بعض الأمور وتسهيلات، على الأقل تمهيد لمسألة حل القضية الكردية؟ راح تجيكم القنبلة الآن. لو في فعلا حل وكذا، ما كان الآن وصلت رسائل لقيادة قنديل وطلعوا حكوا انه في عندنا رسائل وصلتنا انه نحن مع القائد عبد الله وجلان من هون لهون، بين شيء معين. شوفوا هون الموضوع اللي راح اقول لكم اياه. شوف، لو في اي تقدم ما كان راح وفد دم بارتي الى كردستان العراق والى القائد مسعود البرزاني الان. اقول لكم اياه بكل وضوح، هم راحوا لهناك لانه فشلت المفاوضات مع القائد عبد الله وجلان، وانا عند كلامي وهذا تحليل شخصي قلت لكم اياه. طلع امبارح سيد مسرور البرزاني وقال بكل وضوح قسد لا تمثل كل الكرد السوريين، بغض النظر نتفق ولا ما نتفق، هذا امر مختلف تماما، لكن هذا التصريح لحاله اعطاني اشاره، عملت بصمه على كل الكلام اللي كنت بعتقد فيه، انه محادثات السلام مع القائد عبد الله وجلان فشلت لحتى قال هذا الخطاب. هاي القنبله. القدره على ربط الامور كلياتها مع بعض بتعطيك النتيجه بكل بساطه. مجرد انه طلع مسرور البرزاني وقال انه قوات سوريا الديمقراطيه او قسد لا تمثل الكرد كل الكرد السوريين، انا عرفت انه المحادثات مع القاضي عبد الله وجلان انتهت، مع انه ما لها علاقه رابط نهائيا. طيب المحادثات مع نكسه فشلت، مشان تعرفوا المحادثات ما في اي تقارب، لانه الميت التركي حط عصا في العجله وحرك كل الاجنده تبعيته بحيث ما بيتقارب الاداره الذاتيه او قسد مع أنكسي. وهذا مؤشر الثاني اللي عندي أنه المحادثات هناك في إمرلي فشلت. ولو كان في أي تقارب أنه بتنحل القضية الكردية على مستوى باكور أو روج آفا مع القائد عبد الله وجلان، كان شفتوا تقارب مع الأنكسي، كان تركيا شوي عملت انه خلي يجتمعوا ما في مشكله وكذا، لانه حلينا نحن الامر بكل الاحوال. ففشلت المحادثات مع نكسي. طلع تصريح مسرور البرزاني بكل وضوح وقال لك قسد لا تمثل الكرد السوريين او لا تمثل كل الكرد السوريين حسب خطابه. الشيء الاخر الهام للغايه انه ما طلع اي خطاب من الخطابات اللي كانوا يدعون فيها بالحرب الخاصه خلال الفتره اللي فاتت. فانا اعلن بشكل شخصي الان، وطبعا حسب تحليلي الشخصي هون مشان تعرفوا هاي، انه المحادثات كلها فشلت، وانه القائد عبد الله وجلان سيتم وضعه في التجريد كما يسمونه باللغه التركيه مره اخرى. وطبعا انا هون بالنسبه لي كمصلحه القضيه الكرديه العليا سعيد جدا، ولا يوم من الايام شككت بقدرات القائد عبد الله وجلان، انا بحكيها بصراحه.
وبدي أقول لكم شغلة مشان تعرفوها، مو القائد عبد الله أوجلان في السجن، القائد عبد الله أوجلان مو بالسجن. حسب تحليلي ورؤيتي للي بيحصل في تركيا كلياتها، القائد عبد الله أوجلان وضع الحكومة التركية كلياتها في السجن. هذا الشخص اللي موجود ومسجون وضع الحكومة التركية وقادتها كلياتهم هم في السجن. وأتمنى تكونوا فهمتوا كلامي شو بقصد فيه. نعم، قائد عبد الله أوجلان بحنكته السياسية وقدراته الفكرية والعقلية استطاع أن يضع الحكومة التركية كلياتها في زاوية وحصرها ووضعها في سجن. ليس هو الموجود في السجن، لا، الحكومة التركية هي اللي موجودة في السجن الآن، ما عارفة تتصرف ولا قادرة أنه تتصرف. بعرف موضوع صعب عقليا وكذا، لكن اقعد مع نفسك، فكر بالكلام اللي بقول لك اياه وبرجع بعيده مره ثانيه. كل من يظن انه القائد عبد الله اوجلان الان بالفتره اللي نحن فيها بالسجن هو غلطان كثير. اللي موضوع في السجن هو الحكومه التركيه اللي مو قادره تتصرف او تعمل اي شيء، وقالقهم وما جاي معاهم على اي حل. فهمتوا شو بقصد فيه؟ عندما لا تستطيع، عندك الحلول عقيمه ولا تستطيع انه تعمل شيء وتضحك على القائد عبد الله اوجلان والشعب الكردي كلياته وما بيتنازل فيه القائد عبد الله اوجلان، وضعهم في مأزق، وضعهم في سجن. فالآن الأتراك هم المسجونين وليس القائد عبد الله اوجلان. هل هون المسألة بالفكر السياسي، أنا بقوله مشان تفهموا، مو بالجسدي. بالفكر السياسي هو واضع كل الحكومة التركية في السجن وما قادرين يتصرفوا نهائيا. وشفتوا الآن اللي بيحصل على فرنسا، وبعد شوي راح نتحول على موضوع سوريا بشكل كامل بهذا الموضوع. أتمنى تكونوا فهمتوا علي. ولن يتنازل القائد عبد الله اوجلان، وإذا ألقى خطاب نعم راح يلقيه بعد فترة خطابه كذا، وهي لما بيكون واصل لنتيجة مرضية بالنسبة له أو شايف بوادر للحل. لكن القائد عبد الله اوجلان أنا أعتقد كشخصيا ممكن يلقي خطاب، لكن هذا الخطاب ما راح يكون هو الحل، راح يضع بالتجريد مرة ثانية أقل شيء عام وعامين أو عام ونصف لحتى تتأزم الوضع في تركيا أكثر، ويضطر الأتراك إلى البحث عن حلول جدية. وقتها يضطر الأتراك بالبحث عن حلول جدية لهذا الموضوع. بدنا نستنى حسب تصوري أنا الشخصي سنة ونص إلى العامين، قبلها ما في أي حل. كل اللي بتشوفوه ما هو إلا حرب خاصة وبروباغندا على الشعب الكردي. ما هو إلا بروباغندا وكذب ومسرحية كلها قامت على الشعب الكردي. وأغلب الأغبياء اللي موجودين اللي صدقوا هذا الكلام، طبعا أنا بقصدهم هنا الأغبياء، سواء كانوا من هاي الحركة أو ضد هاي الحركة أو بقية الناس، صدقوا هذا الكلام لأنه ما بيفهم بالسياسة أبدا. أنا بقولها، كل واحد صدق أنه بده يجي ويطلع خطاب اليوم القائد عبد الله اوجلان 15 شهر، وأنه القضية الكردية بدها تنحل في تركيا. ما هو إلا واحد غبي ولا يستحق من اليوم رايح حتى يتفرج على الأخبار. لا تطلع تتحدث بالسياسة لأنك تافه جدا ولا تفقه شيء، وما عرفت أبدا فكر هذا القائد وفكر هاي الحركة. لو فهمانه مظبوط من سابع المستحيلات تطلع أنت وتصدق كلام الميت التركي. طبعا تأثير ما سبق على روجافا مثل ما كتب لنا الأخ شو هو تأثير على روجافا، تأثير عميق جدا. يعني العملية كلها كانت أساسا هي حرب خاصة على روجافا، محاولة إجبار قوات سوريا الديمقراطية أنه تتحلحل عسكريا أيضا، لأنه في حل سياسي قادم، فأنا ليش بدي أقاتل وأنقتل؟
ليش بدي أقاوم هاي؟ والميت التركي يشغل كل أدواته الموجودة، سواء كانت في أوروبا ولا اللي كانت في تركيا واللي كانت في باكور واللي كانت في روجافا وفي كل مكان، اللي أعطاء بروباغندا إعلامية كبيرة جدا لهذا الموضوع. طبعا القيادة اللي كانت موجودة في شرق الفرات كانت تعلم بكل شيء، ووصلهم كل الموضوع. ومثل ما قلنا لكم كمان أنه كل واحد مؤمن بهذا الفكر بشكل صحيح جدا، وبيعرف شخصية القائد عبد الله أوجلان من خلال الكتب تبعيته، مو من خلال شخصيته كشخصه. أنا إيش اللي شغل بشخصه وشواربه وراسه مثلا وكذا وهي، أنا ما مو الأمر هذا كله، بالفكر اللي هو طرحه والفكر اللي بيطرحه الآن، وخلال المقابلات اللي حصلت معه، مع أنه هي شحيحة جدا، لكن من خلال شح هاي المقابلات قدر يوصل رسائل زلزلت تركيا زلزال. ترك ما كانوا يعرفوا أن الرسائل هاي معناها هيك. الرسالة هاي اللي وصلت عن طريق عمر أوجلان، واللي هي عبارة عن 40 دقيقة من مقابلته، بعدين طلع بتغريدة فقط وما ذكر أمور، هاي كانت كافية جدا لأنك تلاقي فيها مئات الرسائل لشعبه ولقيادته. لكن الأتراك كانوا أغبياء بهذا الأمر. هلا الأتراك ليش عم بقول لكم راح يزيدوا من التجريد عليه مرة تانية، وراح يحطوه في الحجز مرة أخرى حتى ما تطلع أي تصريح، لأنه عم يبهدلهم بتصريح. إذا تقول له مرحبا شلونك، من المرحبا شلونك تبعك هاي بتطلع فيها أنت 100 رسالة سياسية. وهؤلاء ذبحوا الأتراك، ما كانوا فهمانين. ساعة و40 دقيقة ما في مشكلة، لكن تغريدة بسيطة جدا كانت من عمر أوجلان أول ما طلع من عند القائد عبد الله أوجلان، هي عبارة عن جملة ونص. أنا واحد من الناس فسرتها يمكن شي ساعتين وفكيت الشفرة تبعيتها. ونفس الشيء القيادة كمان كلياتها بيقعدوا بيفكوا شفرتها كلياتها. واللقاء اللي حصل ما بين البرلمانيين وبين القائد عبد الله أوجلان، وطلعوا كمان وحكوا بعض الجمل وكذا، وهي من خلالها وصلت مئات الرسائل. أنا بقول لكم يا نعم مئات الرسائل، في كثير من الرسائل ما ذكرناها حتى على البث. فليش ليش أنا عندي قناعة إنه الأتراك راح يرجعوا مرة ثانية يحطوا عليه تجريد؟ لأنه الرسائل مجرد إنه حط قنينة المي على الطاولة وشال الساعة وحطها على الطاولة، هي لحالها رسالة. بس مين اللي بيفهمها؟ أنا جيت قلت لكم الحرب القادمة في الشرق الأوسط كلياتها حروب على المياه، صح ولا لا؟ فحط قنينة المي على الطاولة. طبعا راح يطلع لي واحد هلا راسه مربع وعنده زيل يمكن متر ونص، ما راح يفهم. يقول لك ها معقولة إيه؟ طبعا لأن أنت ما عندك عقل، ما بتفهم أنت هذا شو معناه. هاي لحالها رسالة. نعم، أكبر مشكلة موجودة الآن في الشرق الأوسط هي الحرب على المياه. شفت السدود اللي عملتها تركيا على نهر الفرات ودجلة، واللي هي تحاول فيها تضغط على إسرائيل بالذات بمسألة المياه. اجتياح إسرائيل للجنوب السوري كلها المناطق الغنية بالمياه، لأنه إسرائيل فيها شح كبير بالمياه. الأردن تعاني من العطش، تكاد تموت من العطش. سد النهضة اللي انعمل في أثيوبيا ضد مصر، السدود اللي قامت فيها إيران على كل الأنهار اللي كانت تدخل إلى العراق، كل هاي طبعا تهيئ الدول هاي لحروب قادمة على المياه، السيطرة على المياه. فواحد مثلك عقله مربع أكيد ما راح يفهم. هاي رسالة مو لك يا غبي، هاي رسالة للناس اللي بتفهم وقيادتهم بتفهم شو اللي بده يصير في المستقبل. وضع الساعة شو معناته؟ إنه الساعة عم بتفوت على الأتراك ونحن قادمين، قربنا نحن لمرحلة التحرر. ساعة لما تشلحها يعني وقفت.
وليش عمر وجلان بيذكر هالحادثتين هدول؟ والله اجا وحط القنينة على المي وشال الساعة وحطها. هاي رسالة، هاي رسالة مشفرة. ولا شو لي علاقة؟ والله شلح شاكيته. ليش ما قال مثلا شلح شاكيته، حطه على الكرسي وسحب الطاولة بجنبه وسحب حاله على الكرسي بجنب الطاولة مثلا؟ ما لها معاني هاي. ليش ما قال هاي؟ بس كان معاه قنينة مي حطها هونيك وشلح الساعة وحطها. هاي قالها. أنا صلاح الدين الكردي هيك بفهم السياسة، وهي أساسا مهنتي وشغلتي، فك الشفرات وأساليب الحرب الخاصة وإعطاء المستقبل. لا، هاي رسالة لتركيا ورسالة ل لرفاقه كمان. رسالة لرفاقه إنه اصبروا، الوقت عم بيفوت عليهم، لا تعملوا شيء، لا تروحوا بأي شيء آخر. شال الساعة وحطها على جنب، إنه الوقت أهم شيئين. الباقي كلياته انتم فسروا، هذاك فسرته، انا ما بدي اعيد هذا المساله كلياتها. اتمنى انه الجهد اللي بحطه هاي يعني على الاقل يكون شوي محل تقدير. يعني اللي بيطلع وبيشتمني وكذا وهاي، والله انا ما عم بقدم ماده يعني مثلا اعلاميه، وهذا الجهد بياخذ من وقتي تفكير، ربط امور مع بعض، تاخذ من عمري كتير دراسه و... وضيعت ليالي وكذا. فيعني بيعز بنفسي انه واحد كردي بيطلع مو مثل هذوليك الثانيين، يعني مثلا بيقدم ماده اعلاميه. انا لست اعلامي نهائيا، انا جاي هنا عم بفيد هذا الشعب، وحاول انه قدر المستطاع اني اقدم لهم فكر سياسي. غير هيك يعني ما عندي اي موضوع انه غايات او كذا وهاي. وانا قلت لكم والله راح اترك المنصه. انا هاي المنصه بالذات راح اتركها، لانه الناس اللي موجوده فيها بصراحه يعني مع انه المنصة على فكرة مؤثرة جدا، بس انا خلاص بدي اسجل فيديوهات وانزلها على اليوتيوب، او اطلع بس مباشرة على اليوتيوب افهم الناس اللي بيحصل. وكمان المعلومات اللي انا بستنبطها وكذا وهي عم تصل للمكان اللي لازم تصله، فما هو بالضرورة مو مهم كل الشعب يفهم. مو مهم كل الشعب يفهم شو اللي بيصير وشو ما بيصير. مع انه حاولت جهدي يعني انه مسألة الحرب الخاصة اني اساعد نوعا ما، لكن اللي بشوفه وبالحرب اللي عم بشوفها بخفية ما بين الجروبات اللي موجودين وكذا، كشت نفسي منكم. يلعنكم ويلعن شكلكم ويلعن الساعة اللي طلعت فيها على المنصة هاي. وأنا بقول الكلام هذا على بعض الأشخاص من المحسوبين على الفكر هذا قبل الأعداء، على فكرة، مشان تعرفوا. وعن جد يعني، لأنه فعلا بس صارت المسألة مسألة جروبات واجتماعات مع بعض، ونحن جروب هون وجروب هونيك وكذا. أنا تلعب نفسي من هذا الأمر. وما اشتغلتوا لما بلشتوا تشتغلوا وكذا وهي صرتوا تخبصوا. وانا اللي بيسمعني بيعرف انه انا بقصد مين، وهو بيعرف نفسه كويس كمان. ما اشتغلتوا لما قمتوا بدكم تشتغلوا على اساس باوروبا صار لكم 10 سنين نايمين، صرتوا تخبصوا. يا ريتكم ما انكم مشتغلين احسن، ضايلينكم نايمين. على كل، هذا الموضوع الاخر والهام للغايه اللي بدي اطرحه هو موضوع فرنسا. يعني مجال ديناميك غير كيفكم عزيز غير كيفكم، وراح احكي هذا الموضوع بالكردي.
بس تشكي بين ما بيراوة كي دركت جوارة أول جار مين طلع أول مرة وقال لكم الملف استلموا فرنسا قبل ما يكون في طبخة فرنسا كلياته؟ والله العظيم إنه تحليل شخصي ما تجيني لا معلومات. صحيح أنا وكاماكرون أصدقاء وما بينام إلا يتصل معاي، ما هو الكذب ببلاش، بس ما سألته هو ما قال لي أنا لحالي استنتجته. يا خضر ويا خقاياري والله. كنت بحكي إنه وحدوا حالكم وابقوا ولا تروحوا على الشام أبدا. شو هو السبب؟ الكردي ولا العربي؟ في ناس تكتب عربي في ناس تكتب كردي. خلينا نحكي بالعربي لأنه في كثير من الأخوة يفهموا هذا الموضوع. طبعا أنا كنت الفترة اللي فاتت كلياتها أتحدث وكنت أتمنى أنه ما بيصير محادثات ما بين الوفد الكردي سواء كان قسد ولا كان أي وفد كردي موجود مع الإدارة المزعومة الموجودة حاليا في الشام. طبعا كثير من الناس فهمت هذا الكلام أنه أنا لأنه بعتبر أنه الحكومة هاي زائلة وأنه هاي حكومة تنظيم القاعدة وبده يصير حرب وكذا والأمور هاي. لا، مو منه هذا المفهوم نهائيا. أنا من المفهوم الآخر اللي موجود أنه نظام المحاصصة مختلف تماما من نظام الديمقراطية. طبعا أنتم بتشوفوا الأخوة العرب اللي بيطلعوا حاليا وبيتحدثوا في السياسة وكذا بيقول لك المواطنة والتساوي في الحقوق والأمور هاي كلياتها. هلا هذا كلياته طبعا كلام الميت التركي اللي عم بيروجوه أنه تحصل أكثر قدر سيء من الحقوق من خلال نظام الديمقراطي اللي موجود، يعني اللامركزية. أنا لا أؤمن باللامركزية، أنا بقول لكم إياه. اللامركزية شيء ونظام المحاصصة شيء آخر مختلف تماما. طبعا المحاصصة شلون بتتم؟ أنت روح سوي حكومتك وأنت اشتغل بمناطقك وسوي اللي بدك إياه، بعدين تعال تفاوض معي أنا، لأنه أنا ما راح أكون جزء من الحل تبعك. وأنا ضد أساسا أنه القسد أو الإدارة الذاتية بتكون جزء من الحل أو شرعنة الحكومة اللي موجودة نهائيا. طبعا شفنا احنا في فرنسا أيضا تصريحات ماكرون كانت واضحة جدا. بلشوا الشباب يكتبوا لي شو معنات المحاصصة. المحاصصة هو مفهوم سياسي يشير إلى العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. المحاصصة يمكن أن تتم في عدة مستويات بما في ذلك المحاصصة على السلطة، وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع السلطات بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. محاصصة المنافع وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع المنافع الاقتصادية والاجتماعية بين أفراد أو الجماعات أو الأحزاب السياسية. المحاصصة الموارد وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع الموارد الطبيعية والاقتصادية بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. المحاصصة يمكن أن تتم بطريقة عادلة أو غير عادلة، ويمكن أن تؤدي إلى تحقيق الاستقرار السياسي والاجتماعي إلى تعزيز الصراعات والخلافات. في سياق السياسة يمكن أن تتم المحاصصة من خلال عدة وسائل بما في ذلك الانتخابات وهي العملية الانتخابية تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات بين الأحزاب السياسية أو الأفراد. طبعا مو هذا اللي بقصده أنا، بس راح نقرأ نكمل لكم. المفاوضات وهي عملية تفاوضية تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. القرارات السياسية وهي القرارات تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد أو الجماعات أو الأحزاب السياسية. في سياقها قال القائد قال القائد عبد الله أوجلان: يمكن القول أن محاصصة السلطة والمنافع كانت وحدة من الأهداف الرئيسية للنضال الكردي التركي، حيث سعى القائد عبد الله أوجلان إلى تحديد وتوزيع السلطة والمنافع بين الكرد والأتراك بطريقة عادلة. قالك سباس قالك سباس ما أفنان الزاني بونو سروكجي بحسام محاصصة بريانة هاكرية، اقسم بذات الله العظيم من الزاني بو أس قالك سباسياتك وأس قالك يسر بلند مشيولو يكو برايكوش مرشي عندي أفنا. في سياقها
قال القاضي عبد الله أوجلان: يمكن القول أن المحاصصة السلطة والمنافع كانت واحدة من الأهداف الرئيسية للنضال الكردي والتركي، حيث سعى القاضي عبد الله أوجلان إلى تحقيق تحديد وتوزيع السلطة والمنافع بين الكرد والأتراك بطريقة عادلة. في أول جارز فينا أكيد بينا مرستي. طيب جارك تركيزي ورمى مفهوم يا أخو. طبعا مفهوم المحاصصة يعني أم نجز أكش دولة سورينا على قيمة جواجنينا أو تشلو حكومتها خود شيد كان دنافا خودا بس تالي تي خلاصكي وبشتيكو تب التفقيد نقبنا خودا ودوا منطقة مقادة توري مرة تفقي شما شبركو أزدبما كيانك أفنا في ويناكي محاصصة يعني. ومحاصصة مهم ترى بقالكي حلول الديمقراطية يعني الحل الديمقراطي شلو بيه؟ الحل الديمقراطي وقتاكو أزهرم بما جزءك جي وأز بما جزءك برلمان وأز نقاش أبوارا بكم وحتى أموي حكومتها هناكي تشيكن وأم دستورك تشيكن أفنا في هناك الحل الديمقراطية. طبعا هنا الديمقراطية دفيدر إذا مفهومك قالك غبية شما شبركو بالأساس رأي أغلبية وسرية أقلية مشي إيتيدا، فلذلك أي انتخابات هناك تجي شيء بنونا بالطبيعية أنه تناقي قونا غاكو تبخازي جبر فيدري تشد بيجنيدا الحقوق الما فوق دستورية. الحقوق الما فوق دستورية شنا نظام المحاصصة يعني أزيب طرا ورم بشتيكو حكومتها خو شكلان وتا أموري خو خلاص كرن أموري خو ورا أزو تب تفقن حكومتها من حكومتها تا ويتشلو بحفظورة كاربن كاربك. طبعا أفتشتي هانا ترك خو كشتنا وميتي ترك خو كشتنا كو أفنا تشينا بي شفرولو بياما مش إدارة ذاتيرة ودريا فيما نصهانا كي رجعت تشين مونا شقة أو نون باشترح شوارا إنما جبور هرنا جمواناكي ونها قفتو قوابك حتى وكو فرنسا جقود دنيا حمول بشتاوية بريا چند روجا كي مش قود مقهون قوتا خو نزان قوتا و جلكي مسطرة شوي قوتا كهون دفكرن وديت بشتي ويناكي فرنسا چه تصريح وانادا أسفهم دكم شري خاص هذا سروا كرن بقالكي أسد شو شكلكي مفاجئ بشكاكي مسألة مفاجئ بو بس إيكو هري قوين لسر عرضي أمن بريا چند روجا كي مبهيست انه والله امريكي وفرنسي قال لك ضغط كنكو ام خبز سحبين جفيالي وجفيالي وشرق الجمج بويكو تركابتش كينا بشكل رازي كرن مقود بشكل واضح وصار لايفيجي مقود بالعكس ها هم كارن بو وقتين هاكو هونش فرنسية وامريكية بيننا ونما جوار بين اري سر سليم سر شعبيم شما شبركو بالاساس تقوت السوري ده صار عرضينا ما بشتيكو نظام شو غيري قوتا وبيفا ايوا مقبول وديمقراطينا واقليات وحمو تشجمونا ايدي تركيا موجوده هنا شنا عباره عن ارهابينا وحمو تابعي تنظيم القاعده هناك نكار نستغناء اجوبكن مشروعي وانا كي ايكو تيكو زانا بين شو مشروع ويوري طبقان دن صار عرضي ونزودا قلت بانا ناشي ونزودا قالك جات تشتاجوارا قلت بانا نا ونيج امريكا رجي بينا ونيج فرنسيا رجي بينا بأمشي ولو تخوازن وأم فينا كتخوازن شبر ولو مقوهن لازمة برنجي دولتين هالخميزين هون دولة سوريين على فكرة نأوي جولاني وما جولاني وعونا وديت حتى كو في أنا دركت في كو ماهر قز القرطبي دركتي بحثا المؤتمر الوطني ذكر مديت قالك عالم عاجز بو سياسي عاجز بو ولا قصد أم قبولنا كان بالعكس كيف هم قالك تجفيره كيف من إيم شخصيا بعد ديتنا مسألة سياسية بش ديوارة جلكي جرنكا نكو مرحلة كو أستيدا
فيها حسن دغيمة يعني لخبطة النقبناوي ومهر دغيم ده معناه حمو معناه دغيمن. فتشقاس دعوة ونكن شقاس دعوة ونكن هون خراب دبينن وتصريحاتي وانا وديد انها فرنسية تصريح كم مهم ومظن دا مكرون كا يورو من اشران جارك التركي خلاصة مش انا شران دور فاتح اللي قرامي ده بالحرف الواحد راح أتحدث فيه بالعربي بالحرف الواحد. هذا ما قاله الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في مؤتمر باريس الدولي حول سوريا الذي حضرته أقطاب أوروبا جميعا بخصوص قوات سوريا الديمقراطية. وهنا بس بخصوص قوات سوريا الديمقراطية شو قال؟ التأكيد على إشراك قسد في الجيش السوري، لكن ليس كما يريده الأتراك أو بعض المحسوبين على الجولاني، أكيد بشروطنا نحن. المطالبة ميزنا المطالبة بإطار زمني واضح، الانتقال السياسي بإشراك قسد الحكومة والجيش السوري. إذا كانت الحكومة الانتقالية السورية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد. طيب، يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا، هذا يعني ما في رمي سلاح أو الاندماج مع الجيش السوري الجديد نهائيا. وهذه الجملة كتير كتير مهمة. يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا وأن تكون على أتم الجهوزية لأنها حليفتنا الموثوقة. طبعا هنا فرنسا تتحدث باسم الاتحاد الأوروبي كلياته. فرنسا والعالم مديونون لشجاعة قوات سوريا الديمقراطية، فهي التي ساعدت في هزيم تنظيم داعش. نحن سندافع، وهذا أهم جملة، نحن سندافع عن مصالح حلفائنا قسد ولن نتخلى عنهم. طبعا هون في استنتاج هام للغاية، أن الولايات المتحدة الأمريكية بالأساس سلمت الملف لفرنسا لحتى تتفادى أي صدام مع الأتراك ولحتى يتركوا الحرية لترامب بنقاشاته مع أردوغان. فإذا إجا بيقول لك الملف مستلمه فرنسا، يبتعد يهرب أردوغان من كتير أمور سياسية ممكن تحصل ما بينه وما بين تركيا. أعيد ولا فهمتوا هذا الموضوع؟ شوفوا الجمل هامة للغاية اللي ذكرها ماكرون. بالحرف الواحد، هذا ما قاله الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في مؤتمر باريس الدولي حول سوريا الذي حضره أقطاب أوروبا جميعا بخصوص قوات سوريا الديمقراطية. وهنا بس عم نحكي على قوات سوريا الديمقراطية، ما عم نحكي على حكومة الشرع بشكل نهائي. التأكيد على إشراك قسد في الجيش السوري، المطالبة بإطار زمني واضح للانتقال السياسي بإشراك قسد الحكومة والجيش السوري. إذا كانت الحكومة الانتقالية السورية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد. طبعا هنا مثل ما قلنا لكم فرنسا تمثل الاتحاد الأوروبي بشكل كامل وأمام الولايات المتحدة الأمريكية أيضا، لأنه الملف تم تسليمها إلها. فهون إذا كانت الحكومة الانتقالية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد. يعني ما في اعتراف بالحكومة القادمة نهائيا. وأنا بحيي هذا الضغيم وأتمنى أنه يتشدد أكثر ويتشددوا أكثر ويتعنتوا أكثر وما بيقبلوا بقسد نهائيا. طيب، بيقول لك يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا وأن تكون على أتم الجهوزية لأنها حليفتنا الموثوقة. يعني ما بتندمج قسد مع أي قوة تانية أو تنحل بقوة أخرى، لا، تبقى قوة محافظة على كيانها العسكري بشكل كامل، لأنهم هؤلاء حلفائنا في أي وقت ممكن نحتاجهم ضدكم. ضد مين؟ راح يحتاجوها ضد تنظيم القاعدة وحكومة الجولاني وغيره.
مو داعش، كذب هذا الكلام. فرنسا والعالم مديونون لشجاعة قوات سوريا الديمقراطية، فهي التي ساعدت في هزيمة تنظيم داعش. نحن سندافع عن مصالح حلفائنا قسد ولم نتخلى عنهم. نقطة. التحليل السياسي من هذا الموضوع كما قلنا لكم أنه أنا قبل فترة قلت لكم الملف استلمته فرنسا، وأعتقد أنه كثير منكم سمع كلامي هذا اللي قلته لأنه كررته أكثر من مرة. نعم، الملف استلمه فرنسا بشكل كامل، وفرنسا استلمته لحتى ترفع الإحراج عن ترامب إذا حصل في المستقبل. فأي شيء يحصل ترامب راح يقول لهم الفرنسيين هم المستلمين الملف، طبعا بالتشارك مع ألمانيا أيضا لها جزء بالتشارك مع هذا الموضوع. فرنسا يعني ألمانيا عشان نكون واضحين بهذا الموضوع. هي عبارة عن هروب ترامب إلى الخلف، هو عبارة عن هروب ترامب إلى الخلف. يعني حتى ولو ممكن أنه قيادة قوات التحالف الدولي الآن تستلمه فرنسا، أمريكا تكون مجموعة موجودة أيضا ضمن التحالف الدولي ولكن ليس هي القوة الرئيسية. يعني بالواجهة راح تكون فرنسا بهذا الموضوع، وهي عبارة عن لعبة سياسية يتبعونها ضد الأتراك. هي عبارة فقط عن لعبة سياسية يتبعونها ضد الأتراك. فالمسألة يعني بكل وضوح الآن شو هو اللي بنستنتجه من هذا الموضوع؟ نستنتج من هذا الموضوع أن قوات سوريا الديمقراطية هي القوة الشرعية الوحيدة اللي موجودة على الأراضي السورية. طبعا شوفوا مشان تفهموا شغلة واحدة وهامة للغاية، أحمد الجولاني لا يمثل السوريين أبدا. هذا رد كمان على رد أنه قسد لا تمثل كل الكرد. نعم، قسد لا تمثل كل الكرد لأنه معها عرب تمثل الكرد والعرب الموجودين في شرق الفرات. فهمتوا؟ قسد لا تمثل فقط الكرد، قسد تمثل العرب والكرد اللي موجودين في منطقة شرق الفرات. وهذا صح الكلام لما نقول قسد لا تمثل فقط الكرد، نعم تمثل أكثر من الكرد. كان مفروض ينحكى بهاي الطريقة هاي. لما فرنسا تطلع وبتقول أنه قوات سوريا الديمقراطية هي ممثل شرعي موجود في منطقة شرق الفرات ولازم نحافظ على كيانها وقوتها، ما بيصير حدا تاني يطلع وبيقول قسد لا تمثل الكرد أو لا تمثل غيره. نحن بالنسبة للعالم وأوروبا والولايات المتحدة الأمريكية كلياتها نحن نمثل القوى الشرعية الموجودة على الأرض. هنا تكمن مكامن القوة. نعم، على الإدارة الذاتية قوات سوريا الديمقراطية الآن أنه تتصرف تصرف الدولة، وهي نصيحة، ما بعرف أنا هيك فكري يعني أنه لازم تتصرف الآن تصرف دولة وليس تصرف فقط إدارة ذاتية موجودة في شمال وشرق سوريا. الآن أنتم الوحيدين الموجودين على الأرض شرعيين، وأنتم من يستمد منهم الآخرون الشرعية. أنتم من يستمد منهم الآخرين الشرعية، فأنتم من يطرح الشروط وأنتم تملون ولا يملى عليكم. إذا قدرتوا تفكروا بالعقلية هاي أنتم المنتصرين وبأعلى سقف موجود في سوريا كلياتها. مرة ثانية، أنتم أعلى سلطة موجودة في سوريا، عليكم التصرف كرجال دولة، لأنه أنتم الشرعيين اللي موجودين على الأرض حاليا، والعالم كله رح ينظر النظرة هاي. ولسه مثل ما بيقولوا ننتظر شوي وبتشوفوا التصريحات اللي راح تطلع من أمريكا والدول الثانية أيضا. كل من يعادي قوات سوريا الديمقراطية سواء كان إقليميا يعني الدول اللي جوارنا العراق تركيا غيره وغيره، هي راح تكون الخسرانة في المستقبل القريب.
وهذا رسالة واضحة جدا، وأنا ذكرتها لإقليم كردستان العراق أيضا. إذا ما أنتم فتحتوا أبوابكم بشكل كبير لقوات سوريا الديمقراطية والإدارة الذاتية الموجودة في شرق الفرات، أنتم أكثر الناس اللي راح تكونوا خسرانين في المستقبل، خصوصا على المستوى الاقتصادي، لأنه راح تنفتح المعابر على قوات سوريا الديمقراطية من كل الاتجاهات، ووقتها ما راح يكونوا محتاجين حدا نهائيا، وراح يصدروا بترول. احفظوا هاي الجملة، خلال 3-4 أشهر القادمة ترامب راح يعيد العقود النفطية الموجودة مع شرق الفرات. تتذكروا لما عمل وحث الشركات الأمريكية خصوصا شركة شيل وغيرها وغيرها أنه تعمل عقود نفطية، وبالفعل كانت راح تقوم تعمل، لكن للأسف الشديد خسر الانتخابات وجاء بايدن وألغى تلك العقود بسبب العقوبات اللي عملت وقتها على سوريا. حدا بيتذكر هذا الموضوع ولا ما بيتذكر المسائل الاقتصادية؟ تذكروها، جميل جدا. راح تذكروني كمان أنا مرة ثانية لما أنا بقول لكم أنه أمريكا سوف تعيد كل العقود النفطية مرة أخرى لشرق الفرات، ومن دون الحكومة الجولانية اللي موجودة، لأنه هاي الحكومة لن تملك شرعية، ما راح تاخذ شرعية نهائيا، وشرعيتها موجودة في القامشلي، ولن يسمحوا للأتراك أبدا أنه تسيطر على سوريا. وهي أساسا الأتراك يعلمون هذا الشيء، أنه هي فوق كل قدرات تركيا أنه تسيطر على سوريا. على فكرة هي تغلغلت بكثير، بس كل من يظن بأن القوى اللي كانت على الأرض في سوريا خرجت مثل روسيا وغيرها بيكون واهم. وأنا حكيت هذا الكلام من زمان أيضا، ومرة ثانية برجع بكرر، الروس ما انسحبوا من أي مكان في سوريا، كذابين، وبيضحكوا فيها أساسا على العرب السنة أيضا. وقريبا راح تشوفوا علاقات قوية جدا ما بين الشرع وإيران، لأنه أساسا تنظيم القاعدة وإيران هم أخوان. تنظيم القاعدة وحركة إخوان المسلمين وإيران والفكر الشيعي هم أخوان مع بعض، أخوات. فبيضحكوا فيه على الشعب العربي السوري. جولاني عم بيضحك على الأتراك، وبيضحك على الأوروبيين، وبيضحك على العرب السنة الموجودين في سوريا، ورجع الشبيحة كلياتهم لمناصب، وانتم بتعرفوا هذا الكلام. والروس رجعوا بينوا بكل القواعد تبعيتهم، كانوا مختفين نهائيا. الروس الآن بينوا. هل تعلمون أنه قبل كم يوم طائرات شحن روسية تحث في مطار دمشق الدولي، وعلى ظهرها حمولة من الأموال السورية المطبوعة اللي كما كانت تطبع للنظام سابقا؟ بس أشرب مي دقيقة. مين سمع بالخبر هذا؟ أن الروس جاءوا بملايين دولارات، تريليونات، مو دولارات عفوا، الليرات السورية، وإجت. طيب ليش الروس بيعملوا هيك إذا مو متفقين مع الجولاني والأمور كلها سمنة على عسل؟ طيب ما تذكرتوا كلامي اللي كنت بقول لكم إياه؟ الروس ما انسحبوا نهائيا، وهي كلها لعبة. ولا تشوفوا علاقات مع الإيراني؟ الروس والإيرانيين استبدلوا بشار الأسد بأبو محمد الجولاني، مشان إسرائيل تعرف كمان هذا الكلام، مشان إسرائيل كمان تعرف هذا الكلام. والدليل بكل بساطة، إخواننا العرب المخالفين إلي واللي بيسبوني 24 ساعة، لا أنتم موجودين معي على الخط الآن. ممكن تفسير روسيا لماذا تجلب تريليونات الليرات السورية إلى مطار دمشق الدولي وتقوم تسليمها للجولاني؟
لأنه الخليج رفض أنه يدفع أموال، والدول الأوروبية رفضت أنه تدفع أموال. هل هناك تفسير أو حدا قادر إنه يقدم لي تفسير بكون من شاكرين له حسب مفهومه هو؟ شو بدك تدافع عن هذا الموضوع؟ كل ما يطبق على الأراضي السورية هو مخرجات أستانا 20، نعم، لكن باستبدال بشار الأسد بمحمد الجولاني. فهمتوا؟ استبدلوا بشار الأسد بمحمد أبو محمد الجولاني، وأبو محمد الجولاني قال لهم أنا رح أكمل لكم اتفاق استانا. أتمنى تكون الفكرة وصلت. أتمنى تكون الفكرة وصلتكم بوضوح هذا الموضوع، وأتمنى الأخوة العرب يعني يتناقشوا بهذا الموضوع كلياتهم. هدول المكوعين طبعا كلياتهم، هدول الجماعة اللي بيطلعوا يصدعونا 24 ساعة، والحكومة السورية والاعتراف واعتراف دولي وغيره وغيره. لن يكون هناك أي اعتراف دولي، وسيستكمل أبو محمد الجولاني مثله مثل بشار الأسد تحت العقوبات اللي كانت موجودة، وهي عبارة فقط عن مرحلة وراح ينتهي فيها كل شيء. لن يسمحوا للأتراك بأي شكل من الأشكال أنه يتوسعوا في سوريا، مع أنه الأتراك تغلغلوا في كل مكان. لكن من الواضح أن الروس راح تقسم المناطق. الساحل خط أحمر بالنسبة للروس، وراح نشوفه بعد فترة، لسه الوقت بكير كتير، ما مر علينا شهرين. جنوب سوريا مثل ما حكيت لكم قبل سنتين، قلت لكم الجنوب رايح، الأردن قسم منه رايح، غزة رايح، حكيت هذا الكلام كلياته. جماعة الكريدورات اللي طالعين وصرعونا بالكريدورات والكريدورات، هذا الكلام حكي أنا من سنتين، نعم، لكن الكريدورات مؤجلة لفترة معينة لحتى تنتهي المسألة الموجودة. بعدين الكريدورات مو مثل ما أنتم بتحكيها. طلع لي واحد راسه هالقد أصلاء بيقول لك الكريدور يمتد من إيران إلى إسرائيل. عيف، مشان تعرفوا هاي الكلام هذا، وما في داعي لهالأطروحات هدول كلياتها اللي انتم بتوهموا الشعب. يعني مثل هذا إيدي كوهين اللي طلع من يومين وبيقول لك راح يجيبوا لك الغزاويين على عفرين وكذا، واي هو فقط عبارة عن تهيج الشعب الكردي أيضا لصالح إسرائيل. بعدين بيطلع بطل البورمبا راح يقول لك إسرائيل نتنياهو رفض، قال لك ما بقبل الغزاوية يروحوا على عفرين ومناطق الكردية. مشان إيش هاي؟ مشان بروباغندا تصير لإسرائيل، ويصير الشعب الكردي كلياته يرفع علم إسرائيل أكثر. وهي إيدي كوهين عم يلعبها من سنوات. هو ليس سياسي أبدا، ولا له علاقة نهائيا، هو مجرد إعلامي بيطلع على التلفزيون بيحكي كذا وهي بس، لكن يعمل لي بالحرب الخاصة لخدمة دولته. هو بالحرب الخاصة اللي بيعملها حاليا هو بيخدم دولته يعني. بس الشعب الكردي ما غبي انه ينضحك عليه كمان بهالسهولة. ما في هذا الكلام نهائيا، ومشروع واضح جدا اللي حكينا على مسألة غزة، وراح خلال الأيام القليلة القادمة راح نتطرق لهاي المواضيع كلياتها. أنا قبل سنتين حكيت لكم وبالأرقام، وفي ناس كثير طبلت لي. بتتذكروا لما كانوا يطبلوا لي لما قلت لهم هيك بده يصير وهيك بده يصير، وبعدين اجى طلع قال انت شو عرفك 250 مليار دولار اللي راح تدفع لمصر ومصر راح تقبل؟ قلت لهم نعم مصر راح تقبل، بس مو هلا، يعني ما راح يبين على حاليا، وبكره تشوفوا شو بده يصير. الان بدات اسرائيل بايش؟ بتدريب البدو الموجودين في صحراء النقب، واللي معروف البدو العرب من اكثر الناس سقاطه، معروفين هذول بيبيعوا ابوهم مشان مصاري. حاليا اسرائيل تقوم بإنشاء جيش من البدو، وهذا الجيش من البدو هو اللي راح يهجم على الفلسطينيين غزة وكذا إذا
رحلوهم على سيناء لبين ما يرحلوهم لمناطق أخرى. ما هو تأثير المفاوضات بين قسد وأنكسي على وضعنا؟ ولا شيء. كل من يعتقد بأنه والله أنكسي مهمة كتير للمفاوضات معناه مهمة نهائيا، لأنه نظام هو نظام محاصصة وليس وفد كردي بده يروح يحل القضية الكردية بشكل ديمقراطي. فبصراحة بدي أقول لكم إياك رأيي الشخصي، أنكسي خسروا كتير بالطريقة اللي سلكوه، وأنا هون ما بيهمني عمرهم بصراحة بقول لكم إياه، لأن هم اختاروا هذا الطريق وشايفين أنتوا الائتلاف فرط وكل واحد راح على بيته، ولا راح عبد الكريم حكيم بشار على ظهر دبابة تركيا واستلم الحكم في دمشق، ولا لهم أي دور ولا أي شيء. هلا بيجوا بيقولوا لك 50-50 على شو؟ شو عملتوا أنتوا ليش؟ 50-50. والله أنا كشخصيا بكون ومسؤول في مكان القرار، ما بعطيهم كرسي قدام البناية اللي بيجتمع فيها البرلمان أو الإدارة الذاتية، وهي قدامها يحرسها ما بعطيه. ليش؟ شو عملتوا أنتوا؟ ليش؟ كنتكم الفترة اللي فاتت كلها كنتوا مع الأتراك و24 ساعة أنتوا عم تحاربوا الإدارة الذاتية. وأنا بدي أقول كلام هام للغاية، اللي بيظن أنه والله وحدة الشعب الكردي تتحقق بأنكسة، هذا كلام الميت التركي والمخابرات التركية. أنكسة ما بتمثل أي شيء في الشعب الكردي، أنه مجرد لقائها مع القوات سوريا الديمقراطية أو الإدارة الذاتية معناته اكتمل الصف الكردي، لا بالعكس تماما. أنا أعتبرها نقمة، أنا شخصيا أعتبرها نقمة. فاللي حصل ما يعني شو هدول الأحزاب اللي موجودة كلها، يعني شو تحمل من فكر، شو بتحمل من قاعدة، شو بتحمل من أطروحات، حتى مثلا أجي وأتنازل إلهم. أنا هنا بتحدث عن نفسي، مالي شغل، يعني مالي شغل بالإدارة الذاتية. الإدارة الذاتية بكرة ممكن تدخلهم وتعطيهم 50-50 كمان، هذا أمري. بس أنا لو أكون في مركز القرار ولا بعطيهم أي شيء، لأنه أساسا مستقبلا ما راح يكون لهم أي دور ولا أي وجود ولا لازمية. خليهم يروحوا يتفقوا مع دمشق لشوف، ينضموا للإرهابيين وينحط اسمهم مع مجموعات الإرهابية اللي موجودة مع الجولاني، وأريح حتى. يعني شو يعني جولاني كان بعفرين؟ يعني ايش معناها يعني؟ جولاني رايح مو مشان عفرين، رايح مشان العمشات والقمشات ولدول الشغلات اللي ما راضيين يتنازلوا له، وهذا موضوع آخر ما بدنا نحكي فيه حاليا. أنا بقول لكم يا جميع إخواننا اللي تابعين لفكر أنكسي سابقا، أنا أعتقد كله ترك، كلهم ترك منهم. وهاي شو هي أنكسي أساسا بالمعادلة؟ هل الأنكسي بالنسبة مهمة بالنسبة لفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية وغيرها وغيرها وهاي الأمور؟ وإذا أنكست توحدت ولا ما توحدت شو بيعني؟ يعني بعض الشخصيات العوائل اللي عملت لحالها أحزاب وطلعوا مجموعة وعملوا مجلس وكذا، وهي ما بيمثلون غير هم وعوائلهم و... واللي منضمين للأحزاب هاي. ما بعرف، بس أنا كنظرة سياسية بعيدة، وهون أنا ما بتحدث فيها لا عن الأحزاب ولا عن التنظيمات ولا على القوى، بتعرفوني أنا ما بتحدث بهذا الموضوع. أنا من الوجهة النظر السياسية البعيدة والاستراتيجية أنا لا أجد لهم أي لازمة بصراحة، ما لهم أي لازمة، مثل ما قالوا المصريين ما لهمش لازمة، وليس لهم أي فائدة سواء انضموا إلى الإدارة الذاتية ولا ما انضموا، لأن الإدارة الذاتية راح تمثل كل شعوب المنطقة الموجودة في منطقة شرق الفرات، ولما تروح طالب من المحاصصة مع الدولة السورية القادمة سواء كان جولاني ولا مو جولاني، لأنه ما أعتقد أنه راح يكون جولاني،
ما راح يلزمون هذول أساسا، وما عندهم فكر أو برنامج سياسي أنا قريته واقتنعت فيه وقلت والله هذول مثلا فعلا يمثلون الحقوق الكردية أو مطالب الحقوق الكردية نهائيا، لأنه الأتراك الميت التركي لا أثق فيه نهائيا، ولا أعتقد الأتراك يوما من الأيام يقبلون بإعطاء الحقوق الكردية، وأنتم حليفهم. شلون يعني هيك تصير؟ أنا بشوف من وجهة نظري الشخصية أكبر أعداء الشعب الكردي هي تركيا، ولا يمكن للأتراك أن يسمحوا بأي حقوق كردية سواء بأي شكل من الأشكال. فأنا شلون بدي أقتنع أنه هؤلاء حلفاء الأتراك راح يجيبوا الحقوق الكردية؟ أتمنى تكون الفكرة وصلت بهاي البساطة، يعني مسألة أنا كسي وهاي هم أدرى، اتحدوا ما اتحدوا هذا أمر يهمهم، لكن أنا بشوف ضرر كبير جدا لمصلحة الشعب الكردي توحدهم، وهذا شيء غريب، صح ولا لا؟ كل الناس راكضة وراء توحد والتوحد، أنا راكض وراء توحد الشعب الكردي، أنا ماني راكض وراء توحد الأحزاب الكردية، ما بيهمني لا من بعيد ولا من قريب ولا بهتم فيه، لكن أنا أعول على الشعب الكردي في المراحل القادمة، ومهم جدا توحد الشعب الكردي كلياته. الأحزاب دائما هي أحزاب انتهازية، أحزاب مصالح، لكن الشعب كله إذا بيتحد ويكون هو الرقابة على الأحزاب هاي ما بيسترجوا وقتها أنه يلعبوا بمصير الشعب الكردي. لذلك أنا أكبر المناصرين لوحدة الشعب الكردي، وهي يهمهم، لأنه الشعب هو اللي بيصنع الدول وبيصنع الحقوق، الأحزاب لا. لكن إذا كنا كلياتنا جهاز رقابة وشعب متوحد ما راح تستطيع الأحزاب أن تقوم بأي عمل ضد مصالح الشعب، وهذا أمر طبيعي. فمو مهم بالنسبة لي إنه يتوحد أنا كسي وتفدمي وغيرها، ما بيهمني هذا الأمر، أنا ما بيهمني إنه كل الشعب الكردي بيكون واحد ومتواجد. إذا أنا كسي لعبت أي لعبة أو تفدم أو بادي أو أي حزب عمل أي شغلة ضد مصالح الشعب الكردي، الكل يوقف ضدهم اثنيناتهم، سواء هذا ولا هذا، وانا ما بتهم حدا نهائيا طبعا، هو كمثال اخذته. طيب اعتقد انه وصلنا، صار لي 3 ساعات اتحدث متواصل ها يا جماعه، وانا ما عندي لا ورقه ولا قلم ولا اي شيء، يعني مشان تعرفوا. اتمنى انه تكون الافكار كلها كانت مترابطه. نعمل باوزه 5 دقائق ونرجع لكم مره ثانيه ونشوف اي موضوع ممكن نعقب عليه اكثر. رضا جنتی. Gachi gelele, şeker minana koşuyem. Gachi gelele, şarkı şamela koşuyem. Havalelele, saderunam la qarşiye. Leyliye lele, saderunam la qarşiye. تحياتي لخالي عبود ولكل الأخوة المتابعين. خال عبود السادي منورنا. قنجر صادل خشيم دلال ليلي نامين خشيه ليلي ليلي نامين خشيه حوال ليلي تو مجنون يا زليلي لام قلالو تو كرم يا زياسين لام قلالو جان خورد قربان يا بدلي لام قلالو گزم سوا دراکنی حوالا لالا دل سوا در آخر خلی لام قلالو
سپاس امیر قربان سپاس حمو خوشك بريانك ودعما منصتك سپاس يا وقتك تشتكش كسكينة غستيا قربانه وما هو مش مفهم بكن كافي افنا بابا خیشه لا دل بشه گچی گله هرای ید و سرشه حواله لیله هرای ید و سرشه حواله لیله دل زدت بقلشم گچی گله میشی یا من برشم حواله لیله دل کس سامنیشه حواله لیله دل کس سامنیشه گچی گله تو مجنون یزلیم لام گلالو تو کرم یزیم لام گلالو گشه بویت بیدلی لام گلالو گزم سوا دراکنی طبعا انا بشوف خلال الفتره اللي فاتت سنتين انه اعتقد انه حان الوقت انه نطرح المواضيع الفكريه من اليوم ورايح. يعني انا بعد ما يعني فتره طويله كان لازم تهيئه العقل للمواضيع الفكريه اللي الجديده اللي راح تنطرح خلال الفتره القادمه. وعملت سنتين كاملتين تقريبا، يعني في 2000 شخص تقريبا ما يقارب، لتهيئتهم لاني اطرح فكر مختلف تماما او فكر جديد عن الافكار اللي كانت موجوده، وهي عباره عن تكمله عشان تعرفوا. يعني انا ما بطرح فكر معاكس لافكار قاده الحركه الكرديه، لا، بقدمها تقدروا تعتبروها تفسير ايضا، وتقدروا تعتبروها استكمال ايضا للمراحل الجديده التاريخيه اللي عم نمر فيها، والمتغيرات السياسيه والجيوسياسيه اللي موجوده في المنطقه كلياتها. فلذلك يعني طرحت موضوع المحاصصه، وهو هام للغايه. احنا بالنسبه لنا كشعب كردي بيهمنا ناخذ محاصصه، ولا ناخذ مسألة الحلول الديمقراطية أو الحلول اللي كانت موجودة أساسا على مستوى العالم كلياته، لأنه لا ينطبق عليها نهائيا. لأنه احنا نعتبر، أنا كشفت القضية الكردية حالة خاصة وفريدة موجودة في العالم. يعني الشعب الوحيد اللي قوامه يتعدى 80 مليون ولا يملك أي حقوق نهائيا، هذا لم يكن موجود سابقا. يعني ما بنقدر نقول يعني نقارنه بالحلول اللي كانت موجودة مثلا في فرنسا وانحلت بشكل ديمقراطي بين الأقاليم الباسك كان ولا برشلونة ولا غيره. ونحن بنشوف توجه فرنسا الآن تتحول أكثر إلى اللامركزية وشكل فيدرالي أكثر. فترة من الفترات فرنسا هي نفسها كانت مركزية وتحولت إلى اللامركزية، والآن تتحول إلى الفيدرالية بشكل أوسع. طبعا هاي الحلول اللي موجودة ما بتناسبنا نهائيا، لأنه تكوينة العقل البشري اللي موجود في منطقة الشرق الأوسط مختلفة تماما عن تركيبة العقول اللي موجودة في أوروبا وغيرها. فلذلك تلك الحلول لا تنطبق علينا كلياتنا، لأنه كلياتنا مو نفس التفكير نهائيا، وفي فوارق فكرية هائلة ما بين الشعوب اللي موجودة في منطقة الشرق الأوسط. لذلك أفضل حل يقدم للمنطقة كلها هو حل جديد، نعم، هو نفس المبدأ الأمة الديمقراطية لكن بشكل محاصصة. والمحاصصة هنا تحمي الكيانات وتحمي الشعوب من دكتاتورية الأغلبية هنا، وهذا هو المهم بهذا الموضوع. وهذا رح نطرحه خلال الفترة القادمة بشكل واسع جدا. يعني گچی گله صدا داغم جوه چاقه گچی گله صدا داغم جوه چاقه لیلی لیلی کار دگیشن طلاقم گچی گله لیساته مرلا سراغم حواله لیلی دم میشه دل و داغم گچی گله دم میشه دل و داغه لیلی لیلی کرم لیزیم لام گلالو أتمنى الأخت تكون سجلت الحلقة. اللي بيسألني شو تعليقك على كذا وصحيح الفلسطيني راح يجوا يراجع الحلقة، راح يلاقي الأجوبة كلياتها. قربان
قربان زاگروس پاسیاتت کن برای عزیز. با تنظیم حسن تقی‌زاده. رضا جنتی. تنظیم حسن تقی‌زاده. شومشنی لیلی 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 خواهد شومشنی یاره شومشنی شکل گریاله